ها آمنة، وينها نور؟ شو بوحدك؟ وين شكد تسأليني؟ عندها تليفون خابريها عليه. انت مو دا اصيحك؟ نعم تفضلي. اريد سحلب. شنو؟ سحلب. ما عندنا سحلب. هاي مشكلتك، انا اليوم اريد اشرب سحلب، شنو تفرض علي الشيء اللي اشربه؟ لا انت كل مرة تجين تشربي نسكافيه. شو يعني اشرب نسكافيه غير نسكافيه؟ اليوم عاجبني بكيفي، اليوم طخت براسي انه اشرب سحلب. انتوا المن هذا المن حاطيه حتى تفرضون علينا الشيء نشربه؟ اصلا ما عندنا يعني. ما عندنا مشكلتك، المن حاطين ذول العمال، المن دا تشتغلون؟ دقيقة انت شنو هنا؟ علي ما تشتغل، اليوم انا اريد اشرب سحلب، هسه بهاللحظة تجيبوا لي. صار تؤمرين ابوي، انت استريحي تدللين. شايفة هيك شيء؟ عجبك هذا الشيء؟ وشي؟